نزيد. و 5 كيلو 500. و 5 كيلو واختي. و ماشي حنا وقفنا معاها. ريح. voilà واه واه. هاي الحمد لله على السلامة. واه الحمد لله بخير. هيا على خير. سلام. هاتو داك اللبن. لا زاد عندك شي كي تسميها؟ العمرية. عمرية؟ قالوا عليك السناوات؟ ولا زاد عندك شي؟ قالوا عليك السناوات؟ كاين سمش الدين، بدر الدين، خير الدين، عز الدين، سيف الدين. حطيه جامس دين. هاي بخير، ريحت شوية، الحمد لله، ça va bien. اخويا باغي تبات هنا، عطينا التليفون عندنا مرضى صاحبي. شحال كي راهي داير شوية؟ الحمد لله انتم بخير. سبحانك يا رب. والله لا فكرتني، والله لا فكرتني. ريحة البلاد جاتي. الله يحفظك. كي راك دايرين غاية شرف؟ راهم بخير كاع، يسالوا عليكم ماشي. والله انت القعدة تاع بابا علي والركبة ونزيدو نهودو غاديك هنا للسنينه. اخ الله وصرح الله وصرح. لا تكبرنا يا حبيبي، لا تكبرنا. يا سيدي ويا درا قول لي انت مرتاح؟ الحمد لله خيرات ربي. نصبت راه كاين الكاريه تاع البطاطا وكاريه تاع البصل، روح دير البطاطا روح دير البصل. خويا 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 تشرب؟ عطيني اورنجينا. وانت خويا؟ انا معسكر جينا. سلام الله عليكم مشاهدي الكرام. اليوم نستقبل في هذه الحصة الجديدة ضيف عزيز على الجمهور اللي هو مصطفى، الذي اشتهر بمصطفى غير هاك في حصة بلا حدود. مصطفى، هل يمكن أن تعطينا بطاقة فنية؟ والله اختي ماني رد معايا اخوان. الخير عليكم. تيتو هاو اسمتي كي ليكم مع رمضان وإلا راه غلبكم بو ما غلبش التوفيق وشفيقة يغلبكم انتوما وعاتم راكم دايرين للفطور حريرة بوراك سبق ويسام شوية بركاكم بركاكم من الماكل وإلا نفوتوا المنوع. السلام عليكم، صحة فطوركم. في الصيف فرح وزواج، هادي مواكل هذا هراج، والعرس هرس يا لو كان ما جاش فيه الزغاريد، وفي الخريف شيعت الزواج على حواج. هاروح نقول لك، الا بغيت تكسب اكسب ارض كبيرة نهار الصبا تغنيك، وإلا بغيت تتزوج تزوج مع مرأة كبيرة نهار اللي تغرق تدبر عليك، والعازب بلا عواج ها بغى الزواجه. عجب عجب. حميد اطلع اطلع خويا اطلع. صباح الخير سي حزين. اوه خويا والله راك عجبني، راك منور والله العظيم ولا راك تشعل يا خالد. يا هضره حازم، هاو ديك القضية يا خالد. تعيش هذه القضية؟ كيفاش تعيش هذه القضية؟ راك باغي تخرقجني ولا؟ هاو داك الباب اللي قلت لك قصتها حازم خويا. الباب لك حل هذاك تاع الفيلا تاع deux étages. صحة اللي مقابله البوسطه الصغيرة ياك، هو لتحت صاي هذيك تاع ولد الحاج العكرمي. واه حبيبي الروح في الروح. نعم راه معايا وكبر معايا ولعبنا في رحبه يا حسرة الدنيا ياه. صح سيما حميد خويا دخلك دراهم كبار تماك. واه يليق الشكاره. ولد الحاج العكرمي هذاك يليق الشكاره. ويليق دراهم كبار. تسمى راك باغي نقعد كورة كورة، واه لا دار لا دوار، ها وغاية هكا. قليل انا ما تمرت حبيبي، قليل انا ما تمرت. وكان كنت نطير، انا كنت نطير. تعقلت شفتني ب 404 باشي معمره لفت مدورها للحومه وانت داخلها تضحك عليا. فوتها للدار 5 5 كاع la famille mobilisée سيوا الطين والرباش. هاي عليها، هاي الشيبانيه دعوا الهدى دور دور دور. 3 ايام باقية للعيد ربيها. فوتنا هنوات كوكو ساشيات ساشيات في لاباستي وخلصنا الدراهم، والدراهم راهم عندك. oui نزيد نقول لك نديرك التالية، امن ولا boucler حواجبك. كي عليا السبادون صاحبي في شهر رمضان ولا لا؟ واه حاجة forte، حاجة طرية بنينه، ها surtout مدبل ولا saignée saignée، خاطر ال saignée غير ادمر ادمر اخويا بالفارينه مرمط الي حاجة ماماي، حاجة تفوت وحدها تفوت وحدها، surtout en sauce tomate. ها on s'est régalé، on s'est régalé. هذاك dauphin، هذاك فليبر، واه فليبر، ساشيات ساشيات، مرسويات مرسويات. ادمر لبني عمك في لاباستي، هاك هاك الكولا عليا ونباع ودراهمه راهم عندك انت. oui حميد bien costumé papillon، الله الله الروايح، le septième sens le huitième sens ال cortège يا خويا. هادي مبلقة، هادي بهلولة، هادي عقونة، هادي واوا، كي حضروا الكلاكسون يا خويا التالي طراتيتي بيب بيب واو واو، طراتيتي بيب بيب واو واو، موراها جماعي. معمر حمامه. دبدنبح بدنبح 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 بدنبح. لا يلق لك الشكاره يا ودي يا حميد، علاه ما تشوش مرا قليله على حسابك؟ ياه تكون مرا ونص كي تتزوج والنص يطير، تبقى غير مرا. كل صباع بصنعة، صباح الله دير لك البغرير بالقهوة، والعشية تدلك المطلوع، ياه وتهني راسك. ماشي خير لك البغرير بالقهوة والصبحية دار باكو نار هنا طالقة كاع طايحة، ها العمش هكا صباح في وجهها هكا، انت تقول واو غادي تاكلني مع الصباح. لا مانيش باغي هكذا، راني باغي الزين العوين oui الحية واقفة ال cheveux dans le vent، ها وهكا الحية حية fort، الرقبة كي الطرنيش صافية والوجه مراية، لاقي لاقي ها ربي لاقي نار شواقي في بيت العكرمي. مطلوعة. مطلوعة. معليش اللي فات على كلمة فات على روح. ها على بالي باللي راك مدمر. ماني لا مدمر ولا نزمر، دراهمي دروخ نديهم كاع ما دوخنيش. اسمع يا حميد، تكشف فيا قدام الغاشية يا صاحبي الصباح. لا تقول لي لا نكشفك لا والو، نهبل هيا روح. والله ما راهي فانية براس ما العزيزة ما راهي فانية، براس ما راهي فانية كاع. رسول الله اسمع، براس ما نكشفك عند الجوارين اليوم. الطراطقي دراهمي دايهم مدايهم. طراطقي انايا. شوف روح تشكي، ما تديش دراهمك، تروح ولا ما تروحش دابا. روح نشكي ساعة. والله ما راهي فانية براس ما. الساعة اسمع، ايه انا هنا. ديريش المعقودة. ها غاية ها غاية سيدي، انا ضربت واحد ما لقيتش الزيت، واحد كاملة ضربتها، ما على باليش بيك شويها ولا قليها ولا بيضيها ولا ما على باليش. انا كي نجي نلقى المعقودة بطال voilà. أزرتنا بركة يا حميد خويا. واش من بركة مصطفى خويا؟ حميد راه حميد سوت. حميد كان بكري يجيبها من السما من الماء. حميد عبروه زنزلوه، حميد برطوه، الدولة دراهمه مصطفى خويا. دولة دراهمه حميد، دولة دراهمه. تقول انا اللي حقرك من ديالك دراهمك شكون؟ انا هنا ويا حقروك؟ ها تقول اللحم انا اللي حقرك، حميد يحقروه شكون هو؟ شوف يا مصطفى، الله يرحم الشيبانيه، والله يرحم الشيباني، والله يرحم الوالدين يا مصطفى خويا. اسمح لي اسمح لي، الله يرحم بوك يا مصطفى خويا. ها قول لي شتا كاين حميد خويا، ادخل في التفاصيل يا سيدي، ادخل في التفاصيل. اي يعني خلاص ودي حازم راه مطرطقها لي. حازم راه مطرطقها لك. تفضل يا سي حميد تفضل. احكي لي شتا كاين. شوف يا مصطفى، دير عفاك خويا كيما النهار انا طموحي وراهم داخلين غير بلاطا يا مصطفى خويا. شفت فاميليا بخير عليهم ما مش مولين عاد، قلت انايا وربما تجي مصاوبه امرا كاش انت ولا petit commerce هكا، انا وصاي راني عايش. الساعة حازم خرج لي خرجه من القصر وطرطقها لي. ها حازم طرطقها لك. هو انا راك تحكي لي دروك انا هادي حازم، حازم اللي يعرف يهضر، هادي حازم. حازم يعرف ياكل، حازم يعرف يقعد. انا لا، انا لا مصطفى تاع هراوه، مصطفى تحرجوا فيه الكلاب. ها تعقل زيدها. انا ما نسيتهاش. مصطفى تدي عند المدير شبعني صباعي، انا ما نساهاش كاع. هادي حازم سيدي مصطفى يتهراوى. شحال راك عاطي حازم؟ ودي يا مصطفى خويا راني عاطيه 6، وكان تسلك لي هاد l'affaire يا مصطفى خويا نعطيك النص، تديهم من دا وما يديهمش هو. 6 تما في 3. ايش انا مصطفى؟ حميد وياك طرطقها لي ولا تقلع لي منهم ولا؟ أودي يا مصطفى. هيا خرج، هيا روح قدامي. غدا يتم التنصيب الرسمي لمجلس الأمة. الغرفة. هيا بابا تما اجرب. خذ بشوية. Quatrième مصطفى، quatrième بشريلي. هاكك هاكك مصطفى خويا، بعد انت. ارقد عليها تما، ارقد عليها ما، اعطيها ما، هاك. شو حميد غادي نروحوا له في زوج، غادي يمرق لنا. شوف غادي تضرب طلع، شوف ولا في الباكون ولا لا. ما كان والو مصطفى خويا. حزيم حزيم حزيم. مصطفى كيفك داير؟ اطلع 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 نتقهوى في الحباب هذاك. اطلع اطلع عادي. هود هود عادي اطلع ساعفني. عادي هود هود. تعقد مصطفى تعقد. ايوي كي راك شوية حاج؟ الحمد لله. مصطفى وهذه الزيارة تاع اليوم ولا خير؟ قول لي ماكش تشوف حميد؟ حميد OK دا زمان ما شفتش، قالوا لي راه مريض. عمره خويا. سلامي صاحبي، اليوم ما تفراش، اليوم نقطع الكرب. حميد. حمد. مصطفى. حمد. وخر مصطفى. حمد. والله ما راهي فارية. حمد. عقلها عقلها. طلقني مالك فارية. اريح. برسم مالك الان. مصطفى طلقني يا ربي. طلقني. شدرت له؟ ها؟ شدرت له؟ كيفاش دار لي؟ راه طرطقها لي، راه طرطقها لي. سي حازم اسمح لي. او كيف هذه؟ اعطيه درهم مسكين. يا ودي درهم ما عندي دروك، وانت دروك على شد. شو دخلني؟ حميد انا شو دخلني؟ شو دخلني؟ هذيك حميد. انا هنا. حاسب خويا الله يسمع في الدراهم. معليش خويا حنا جواري الله يسمع في الدراهم. معليش خويا حنا دراهمي والله غير دراهمي. مع الشيطان حميد. والله غير دراهمي. هروح خويا، هروح سي حازم. هات رانجو سيدي انتم خاوه. هات رانجو سيدي. هذا والله والو. نعم الشيطان. نعم الشيطان. ما انا الشيطان. مستني كذا. هذا والله ماني طايق. اسمع والله العظيم انتم خاوه، انتم خاوه. هيا هات محوصه، هات هات. الخير عليكم. جيتو هاو تمشيو. جيتو هاو تمشيو. والآن نترك مصطفى يعطينا بطاقته الفنية. اختي وانا والله ما جبت قواعد.